السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كلشي مزيان، كلشي بخير. توحشتكم بزاف وسمحوا لي على الغياب الطويل، لحقاش كانت عندي الخدمة وما كانش عندي كيفاش نفلوغي نتريبي، ولكن دابا جبت لكم الجديد ان شاء الله، واحد الرحله. المهم خليوها مفاجاه. كيف كتشوفوا معايا وجدت الحوايج ان شاء الله. اليوم مع 11 الليل غادي نودع الطوير ديالي زوزو حبيبي. الصراحة ما ساخيش به، ولكن ما عنديش كي ندير له في ال trip. زوزو. اخيرا الخوت وصلنا للمحطه الطرقيه. حافلة مريحه غير ب90 درهم. السلام عليكم اخوت، واخيرا وصلنا للمحطه الطرقيه ديال تطوان. واخيرا دابا ال plan اللي بقى لي شنو هو؟ مشيت لامسا. امسا عارف كيكريو camping كيكريو ب 15 درهم. هادشي اللي قال عليه، les informations اللي قريت عليه، تيكريو ب 15 درهم. فاش مشيت عنده شنو قال لي؟ قال لي هو 41 درهم، 41 درهم، لا دوشة لا prise ديال الضو لا والو، غير la tente ديالي ونستعمل البيت ديالي كلشي ديالي. الثمن غالي 15 درهم ماشي مشكل. المهم وليت رجعت تاكسي لتطوان. دابا راني في تطوان، بقيت كنقلب نقلب شنو بقوة الثقل لحمي ولا. ايوا هي هذيك. دابا جيت بقيت تندور لقيت واحد l'hôtel بصراحة في بيت صغير اللي هو 70 درهم، انا قلت له 50. المهم هو تعامل معنا راجل ظريف. هذا هو الاوتيل اللي وريتكم، اوتيل الريف، جاي مباشرة مع المدينة القديمة مدينة تطوان، الحمامة البيضاء. يلا نوريكم restaurant زوينة ورخيصه. غادي نوريكم اجمل restaurant كيعجبني ناكل فيها، ماكله زوينة ورخيصه في نفس الوقت. انا غنوريكم فين جاي. المهم هذيك مول restaurant انا نوريه لكم، فهمت؟ كتكون la place en face معانا، حنا كنزيدو طول. تلقاو هو